يا اخي ما سرقت تليفونك، ما حدا غيرك فات على السيارة، انا شفت الجريمة كاملة باذني. مين سرق تليفوني؟ قل لي. وزع القرد. جار لو سمحت فيك تشوف على الكاميرا مين سرق تليفوني من السيارة؟ شرفك قل له مين سرق التليفون. قديش حق التليفون؟ حقه 10 ورقات بالضبط. ما لا من هيك كرمال 10 بتكون تتذبحوا يا زلمة، هات 20 دولار انا بحل لك اياها. يا اخي هي 20 دولار وخلصني بشرفك، خلصني عندي شغل. براس ابن عمي اللي ما بحبه هذا الزلمة بريء. كيف بريء؟ هو شفت باذني اللي سرق تليفونك، فلنفترض مو هو، مين سرق التليفون؟ بالاول انت تيقنت انه هذا الزلمة بريء؟ خلصني اللي مين سرق التليفون لاطلع بروح، ما في داعي اقول لك مين الحرامي، خلينا نستر على الزلمة ونحل المشكلة، بعطيك حق التليفون. وين كان في 10 دولار هون؟ ايه هاي 10 دولار حق التليفون وخلص. 10 دولار شو يا بني ادم؟ تليفون حقه 1000 دولار وقلت لي حقه 10؟ قلت لك حقه 10 ورقات، يعني 10 ميات. شو يعني 10 ورقات؟ يعني 1000 دولار. خلصني اللي مين سرق التليفون. براس ابن عمي هذا اللي سرق تليفونك.